السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. كما وعدتكم هذه الايام قلت لكم راح نحط لكم جديد القطيفه اللي حطيتهم انا في page تاع الانستغرام والفيسبوك. الناس اللي متابعتني على الانستغرام والفيسبوك راهم شافوا جديد تاع القطيفه تاع espace familial. اليوم حطيتهم لكم هنا في القناه. حطيت مجموعة من القنادر كامل كامل راهم perlage. بديت لكم بالموديل هذا الاول، موديل بيسان، هذا perlage وطرز، وكاينين des modèles perlage فقط ما فيهمش الطرز. هذو perlage معمرين طرز معمرين بال perlage، perlage حر برا وخيط. وعندنا التوصيل ل 58 ولاية كما عودتكم، والتسديد عند الاستلام. القطيفة راهي قطيفة royale، القطيفة الغالية المليحة خلاص، هذيك الثقيلة. ماناش نخدمو ب qualité مش مليحه، نخدمو غير ب la qualité المليحه. وال perlage كما قلت لكم راهو حر ما يحولش مع الغسيل. الموديل هذا فيه ثلاث الوان، فيه الاحمر، فيه هذاك اللون احمر ماشي rouge brique، وفيه ال bleu roi، وفيه الزيتي. نجيو للموديل الثاني، موديل سرور. هذا دار حاله في الانستغرام. هذا الموديل دار 1,080,000، كما قلت لكم perlage حر، هذا ما فيهش طرز، فقط perles، خدمة تاع يد حبه بحبه. كما راكم تشوفوا الالوان ما شاء الله متناسقه، و les perles حرين. الذرعين جايين ب la mousseline بال plastique كما راكم شايفين، وفيه قطيفة ثاني لقطة هكذا جديدة باش اللي تحب تبدل في les modèles تاع الذرعين في ال style. هذا style جديد خلاص ما شاء الله، فيه اربع الوان حتى هو، فيه ال bleu roi، فيه ال bleu jean، وفيه الباج، وفيه l'aubergine. كما قلت لكم التوصيل 58 ولاية. خلال شهر نوفمبر التوصيل راهم دايرين فيه promotion. حنا نتعاملوا مع شركة ياليدين، الشركات ولا الولايات القريبة من ام بواقي كامل رانا نرسلوا لهم للدار ب40,000 وللمكتب ب30,000. راهم داروا تخفيض، بكري كانوا 80,000 توصيل، درك راهو 40,000. والولايات الشرقية والغربية اللي كانوا يوصلوا لهم 95 فعادوا يوصلوا لهم ب60,000، وللبيرو يوصلوا لهم ب40,000. وال prix المليح خلاص في هذا ال promotion اللي دارتها يا ليدين، ناس الصحراء راهي توصل لهم، اي منطقة في الصحراء راهي توصل لهم للدار 80,000 وللبيرو 60، يعني prix ما شاء الله. كان توصيل الصحراء 110,000، كان 145، 165، درك الصحراء كامل راهم 80,000 وللبيرو كما قلت لكم ب60,000. الموديل الثالث هذا ما شاء الله ثاني موديل زهرة المطر، هذا ال prix تاعو 1,070,000. Les tailles ما قلت لكمش عليهم، رانا نخدموا في هذه موديل من 36 حتى 48. اما صاحبات المقاس الكبير من 50 فاكثر، هنا لازم علينا نزيدوا القماش، لازم عليك تزيدي حق القماش 80,000. اذا الموديل زهرة المطر فيه اربع الوان، فيه ال rose fuchsia، فيه ال bleu pétrole، فيه البوردو، وفيه ال bleu jean. الالوان تاعهم ما شاء الله ممتازة. هذا لون بوردو، هنا في la photo يبان rouge brique بصح هو ماشي rouge brique كيما هنا، وباين باللي بوردو. اذا الناس اللي حابة تكوموندي من عندنا كيفاه دير؟ الطريقة انه انا خليت لكم رقم الهاتف هنايا راهو الفوق في الفيديو، ولا تروحوا لصندوق الوصف تلقاو رابط صفحة الانستغرام ورابط صفحة الفيسبوك، تتواصلوا معايا، ولا تواصلوا معايا ثاني في الفايبر ولا التليجرام ولا الواتساب. هذه كلها راح نجاوبكم انا، وان شاء الله تكون الاجابة تاعي والرد تاعي سريع. نتواصل معكم. تبعثي لي اسم ولا صورة الموديل، الاسم واللقب والعنوان والمقاس، وحنا ان شاء الله كي توجد الطلبيه، لانه الطلبيه تبقى من 21 يوم لشهر، كي توجد الطلبيه نتواصلوا معك ونبعثوها لك حتى لباب الدار ولا المكتب الياليدين اللي في ولايتك. نجيو الموديل زخرفة، هذا الموديل ثاني ما شاء الله دايرينو évasé ماشي كي الاخرين، جاي من تحت عريض فيه 3 مترات ونص. هذا الموديل الذرعين كيما راكم شايفينهم مشقوقين وب les perles على les côtés. هذا الموديل دار 1,090,000، فيه اربع الوان، فيه الكحل، فيه البوردو، وفيه البيج،. وفيه ال vert olive ثاني، la couleur تاع vert olive العام اللي فات درناها في القطيفه، مشات ما شاء الله. اذا هذا هو الموديل كيما قلت لكم، الذرعين مشقوقين على الجناب ومن تحت évasé. نسالي يحبوا large من تحت ولا اللي جايين عراض ديما ما يحبوش droite. هذا الموديل يليق لهم بزاف بزاف ما شاء الله، يصلح للشوفة، يصلح للخطبة، يصلح للعراس، يصلح للبنات و même les dames. اذا كما قلت لكم رقم الهاتف راهو من فوق، رقم الهاتف، الانستغرام، تيليجرام والفايبر، ومواقع التواصل اللي نتعامل بها الفيسبوك والانستغرام راكم تلقاوهم في صندوق الوصف. الموديل هذا ثاني راهو كي perlage فقط، perlage حر، ماشي طرز ولا perlage، راهو perlage حبه بحبه، برا وخيط وحر. نجيو للموديل الاخير، هذا طرز و perlage معمر، ما يبانش طرز بزاف، l'essentiel. هذا الموديل دار 890 الف، فيه اربع الوان، فيه كيما راكم شايفين ال bleu nuit، فيه ال bleu roi، فيه ال rose fuchsia، وفيه واحد ال bleu vert كيما الاول الموديل اللي درنا به موديل زهرة المطر. اذا هذوما les modèles كامل اللي حطيتهم في تشكيلة شتاء 2024 لقناة Espace Familial. ان شاء الله يكونوا عجبوكم. اني نستنى تعليقاتكم، رايكم في التشكيلة، كش ما عندكم اقتراحات اخرى. نستنى ثاني les j'aime تاعكم، وحاولوا تبارطاجيو الفيديو مع كل وحدة حابة تشري ولا عروسة ولا لكل وحدة عندها شوفة تدي عندنا. ان شاء الله راح نكونوا عند حسن ظنها كما عودناكم، والخدمة المتقنة هذا هو الهدف تاعنا. اذا كالعادة انا نخليكم دركا، ما تنسونيش ب j'aime وتعليق محفز، وتبارتاجيو القناة مع أصدقائكم في مواقع التواصل الاجتماعي. كملوا la vidéo الأخير. السلام عليكم. باقي كندور في بالي، كنقول هذا دوز ليا ما تولي ليا. باقي كندور في بالي، كنقول هذا دوز ليا ما تولي ليا. يا ليالي قال انا راح ليا غالي، قال لي انا راس بالي مشالي.